في حاجة لازم تاخد بالك منها، وده عشان ما تندمش على أي قرار استثماري. ببساطة كل ما اختياراتك بتزيد، بدل ما تحس إن عندك حرية بتحس إنك تايه ومتوتر. الموضوع ده في علم النفس ليه اسم The Paradox of Choice، ده اللي بيخليك مش راضي وحاسس إنك اتخدعت. أنت مش عارف أنت بتدور على إيه، وإيه أهم فاليو بالنسبة لك، السعر المناسب ولا الاستلام الفوري ولا الفاسيلتيز الممتازة. والبروكر بيبتدي يعرض عليك كل حاجة عنده. اللي بيحصل إنك بتلاقي نفسك قدام اوبشنز كتير، بتحس إنك مضغوط وممكن ما تشتريش خالص من الضغط ده. ساعتها هتفوت على نفسك فرصة هتكسبك ملايين، أو تقرر قرار عشوائي خلاص زهقت وهتختار أي حاجة وخلاص. ممكن البروكر عارف يقنعك، وساعتها ممكن تكون فوتت فرصة بملايين برضه. عارف الحل؟ إنك تفهم أنت محتاج إيه، استثمار ولا سكن؟ طب لو استثمار هنأجره ولا هنحوله لحاجة تانية؟ ولو سكن فيرست هوم ولا سكند هوم؟ طب السعر ولا المكان ولا الكوميونيتي؟ إيه اللي هيفرق معاك وإيه اللي مش هيفرق معاك؟ ده كله حسب لايف ستايل وأهدافك. من هنا هتعرف تقلل اختياراتك، بدل 20 اوبشن هيبقوا 3 أو 4 بالكتير. ومهم قوي إنك ما تستعجلش، افهم السوق كويس واسأل كتير. السؤال مش عيب، أنا هنا بحاول أقولك الفرص الموجودة وأساعدك تفهم سوق العقارات. لو مهتم بالعقارات اعمل فولو عشان هنتكلم عنها كتير.